الآن هذا الإجماع. طبعا الإجماع عنده واحد جوج الأقسام يمكن نتكلموا عليها بإطلاق. كاين عندنا الإجماع السكوتي والإجماع الصريح. شنو هو الإجماع الصريح؟ الإجماع الصريح هو أن يتفق مثلا حنا مع بعضنا ونتفقوا على واحد المسألة، ولكن ينبغي أن يعبر كل واحد منا على انفراد بموقفه ويصرح به ويقول أنا متفق مثلا. أما إذا سكت البعض ونطق البعض، ماذا يسمون هذا الإجماع؟ يسمونه سكوتيا، بمعنى أن هناك فئة من العلماء لسبب من الأسباب لم تستطيع التعبير عن رأيها صراحة. هذا كيدخلوا في هذا، ولكن الأقوى هو ماذا؟ هو الإجماع الذي يكون صريحا. لماذا؟ لأن في هذا الإجماع الصريح المسلم المجتهد يتحمل مسؤولية قوله ولا يتوارى إلى الوراء، فيكون إذاك متحملا مسؤولية قوله سواء أصاب بها في هذا القول أو أخطأ في هذا القول. طبعا والخطأ هذا ليس عيبا، وإنما العيب هو الإصرار على الخطأ. أما الخطأ فإنه يصور، بمعنى أنه عندما ينتهي إلى نتيجة ويظهر بأن هذه النتيجة خطأ، إذاك يعودون إلى مسار الاستدلال فيقومون هذه مسألة أخرى كذلك. هذا في الإجماع. عندنا بعد الإجماع عندنا القياس. كيقول العلماء القياس هو التقدير. القياس في اللغة التقدير. نقول قاس هذا على هذا، بمعنى قدر هذا بهذا الشيء. مثلا ناخذ واحد المسألة نقول أنا أقيس هذه المسألة بأن أقدر هذه على تلك فأنظر إلى ما بينهما من تشابه وما بينهما من اختلاف. هذا هو معنى التقدير إلى. ولكن القياس في المفهوم الشرعي هو ماذا؟ هو أن عندنا واحد نازلة ظهرت مثلا في المجتمع، ونحن نريد أن نبحث لها عن حكم الله تعالى. وبالأمس ماذا قلنا؟ قلنا أن من سمات الشرع الإسلامي سمة التمام، وسمة التمام تقضي بماذا؟ تقضي بأن لا يوجد في دين الله تعالى حكم، أو لا توجد في حياة المسلمين نازلة ليس فيها حكم الله تعالى. هذه ما خصهاش تكون. إذا كانت نازلة ينبغي أن يكون للإسلام رأي فيها وحكم في شأنها وموقف منها ضرورة، وإلا إذاك لا تبقى أمة المسلمين أمة حية. تكون إذا لم يكن لها موقف ولم يكن رائدا، معنى أن الأمة جامدة، وليس الجمال إلا ما هو موات. الجمود والموت هادو اصطلاحان مترادفان. كل جامد ميت، والأمة الحمد لله ليست بالأمة الميتة، وإنما أمة حية. ولذلك قال العلماء إن هذه الحياة في شريعة الإسلام ينبغي أن تظهر في ماذا؟ أن تظهر في هذه المواكبة للمستجدات. وإذا لنواكب المستجدات لا بد لنا من طرق، لا بد لنا من قواعد، وهذه القواعد هي التي تؤصل لهذه المواكبة. إذا تؤصل بمعنى أنها تعود إلى علم الأصول، تؤصل المواكبة. وقالوا إن هذا الأمر هو الخير. شنو قالوا؟ قالوا القياس هو إلحاق مسكوت عنه، هذا من بعض تعريف مسكوت عنه بمنطوق به في الحكم لاشتراكهما في علة أو اشتراكهما في العلة. إلحاق مسكوت عنه بمنطوق به في الحكم لاشتراكهما في العلة، أو هو إلحاق كما يقول البعض هذا المسكوت عنه يسمونه ماذا؟ مسكوت عنه يسمونه فرع. يقولون إلحاق فرع والمنطوق به يسمونه أصلا، هذا كيسمى أصل. إذا يصبح التعريف هو ماذا؟ إلحاق فرع بأصل للاشتراك في العلة. إلحاق مسكوت عنه بمنطوق به في الحكم لاشتراكهما في العلة. ومن هنا قال العلماء إن القياس كذلك دليل يهدينا ويرشدنا إلى مطلوباتنا الشرعية وإلى تحصيل الصواب في أحكامنا. إذا هنا يظهر أن القياس يتكون من أركان، وقالوا بأن أركان هذا القياس أركانه 4.
هي ماذا؟ هي أصل وفرع وعلة وحكم. أصل وفرع وعلة وحكم. إذن الأصل، ما هو الأصل؟ نحن بالأمس كذلك ذكرنا وقلنا أن من معاني الدليل الأصل، فيكون الأصل إذن ماذا؟ هو ما يبنى عليه غيره، وأنه يوصف بالتقدم ويوصف بكونه هو له شيء آخر يبنى عليه الذي هو الفرع. إذن يكون الأصل هنا هو ماذا؟ هو نصوص الوحي، سواء كان متلوا أو غير متلو، قرآن أو سنة. إذا نص القرآن الكريم أو نص السنة النبوية في القياس يعتبر ماذا؟ يعتبر هو الأصل الذي نبني عليه ماذا؟ الذي نبني عليه حكم هذا الفرع الذي وجد ولم يكن معلوما. العطاء والبناء. نعم، قلنا بأن الأصل دليل بمعنى الأصل عطاء، ولكن بمعنى الاستدلال بناء، لأننا نستمر نبني الدليل لنصل إلى الحكم. وإذا الأصل الفرع هو ماذا؟ هو تلك النازلة التي سنبحث في شأنها، والعلة هي ذلك الشيء المشترك الذي يشترك فيه ماذا؟ يشترك فيه الأصل والفرع، والحكم هو حكم في الأصل، هو حكم الأصلي، هو الحكم في الحقيقة هو حكم الأصل. إذا المثال المعلوم باش ما نبقاوش نطولوا هذا، مثلا ملي كناخذوا مفهوم الخمر، باش نجيو للمثال بسيط اللي معروف، كنقولوا حكم الخمر ناقشها العلماء، الآن ظهرت في المجتمع مخمرات كثيرة، ولذلك لما مثلا في اللغة يسأل العلماء عن مفهوم الخمر يقولون الخمر مأخوذ من شيء يخامر العقل، أي يخالطه، وإذا خالطه غطاه وستره، وإذا سطر شيء العقل فقد العقل مع هذا الشيء قدرته على ماذا؟ على التفكير وقدرته على الفعل. نسميه احنا الفعل بصفة عامة، لأن العقل لا يفعل أو لا يقوم بوظيفته متى اختلط بهذا الأمر. إذا قالوا شنو هي إذا السبب الذي من أجله حرم الخمر؟ بداو كيبحثوا في البداية كانت الخمر الاسم ديالها في الشرع ليس هو عصير الشعير أو الذرة أو القمح أو كذا، كان هو عصير العنب خاصة، هذا هو الذي كان يسمى خمرا. أما غيره هذا يسمى نبيذا، عصير الذرة والشعير هذا يسمى نبيذ. أما الأصل هو أن الخمر لا يسمى خمرا إلا ما كان من عصير العنب خاصة. ولكن لما ظهرت أشياء أخرى تفضي كذلك إلى سطر العقل ومخالطته وفقده لقدرته على التفكير وكذا، بدأنا نبحث. قالوا إذا لا يمكن عصير العنب، إذا أخذنا العلة السبب الذي من أجله حرمت الخمر، قلنا مثلا كونه سائل، نتأهل النظر يقولوا واش الخمر تحرمت لأنها سائل، أو لأن اللون ديالها هو كذا أحمر أو أصفر أو كذا، أو لأن رائحتها هي كذا، أو لأنها تفعل فعلا في العقل. كنعملوا حنا هذه الأسباب، وهذه كتسمى حنا عملية في علم القياس فالأصول كتسمى الصبر والتقسيم. كنجمعوا ديك الأوصاف، مثلا كنقولوا اللون سائل، لونها كذا، سائلة، رائحتها كذا، مسكرة. ملي كنعملوا هاد أربعة الأمور كنبقاو نجربوا شكون هو اللي عنده علاقة بحكم التحريم، لأن الله تعالى حرم الخمر، هل حرمها للونها الأحمر أو الأزرق أو الأصفر؟ هنا كيدخل العلماء كيبحثوا، كيقول لك إذا نسقط اللون، أرى نشوفوا الرائحة، كتبان الرائحة كيقول لك ممكن أن لا تكون سائل، ممكن أن يؤدي إلى الإسكار ولا تكون له رائحة مثل هذه، إذا يسقطون الرائحة. فينتهي الأمر إلى اختيار سبب واحد أو هذا الشيء الواحد الذي يسمى وصفا. هذه العلة هي اللي كتسمىها وصف. هذا الوصف يقول بأن هذا الوصف بعينه هو الذي من أجله حرمت الخمر. فاتفقوا لنا في موضوع الخمر على أن الوصف الحقيقي الذي كان وراء تحريم الخمر هو أنه يغطي العقل ويفقده قدرته على التفكير. مزيان، إذا كان الأمر كذلك شنو قالوا الوصف؟ سموا قالوا العلة إذا عطوها تعريف من خلال هذا المعنى هذا،
قالوا العلة هي وصف، العلة هي وصف ظاهر منضبط جعله الشارع العلة هي وصف ظاهر منضبط جعله الشارع مناطا لوجوب الحكم. هذا معنى العلة. العلة وصف، بأننا ملي كنقولوا نحن وصفنا الخمر بماذا؟ بأنه مسكر، وينبغي أن يكون ظاهرا، هذا ما خصوش يكون خفي، لأن إذا كان الوصف خفي لا نستطيع عندك أن نتفق عليه، لأن الخفاء معناه أننا نحتاج إلى أن نجتهد في جعل الخفي ظاهرا، وهذا مجهود إضافي. لذلك قالوا لا يمكن أن مثلا أن نسأل عن علة كذا فنقول العلة خفية. المعنى العلة خفية غير ظاهرة هذا يمنعنا من القول أن هذا الشيء علة، بل العلة ينبغي أن تكون ظاهرة فيها معنى المعاينة، أننا نرى هذا السائل وأن هذا السائل بالفعل إذا ما شربه الإنسان يحدث فيه تغييرا في قدرته العقلية إلى غير ذلك، وهذا الوصف هو الذي جعله ومنضبط. معنى منضبط يكون محدد، ما يكونش منتشر. إذا كان مثلا الوصف يمكن بحال يقول لا الوصف هو اللون، الوصف هو الرائحة، الوصف هو كذا، ما بقاش عندنا وصف، غادي نحيلوا بأي وصف سنأخذ. ولكن العلماء ماذا يقولون؟ خص يكون هذا الوصف منضبط محدد ومضيق ومخصص، بحيث عندما نشير إليه نجعل الحكم اللي هو التحريم مثلا مرتبط بماذا؟ بهذه العلة، بمعنى بهذا الوصف، بهذا الوصف الخاص جعله الشارع مناطا. المناط في اللغة العربية كنقولوا المناط هو مكان تجمع الماء. مثلا إذا كانت واحد الأرض منبسطة وشوية كتولي فيها واحد الهبطة، الماء إذا سقطت مياه الأمطار ماذا تحدث؟ أنها تجتمع في ذلك المكان اللي هو محفور أو كذا. فلذلك كيقولوا المناط هو مكان اشتراكي الفرعي والأصلي، بمعنى المكان اللي اشترك فيه الأصل والفرع هو تسمى المناط. المناط أي النقطة التي اشترك فيها الفرع والأصل، وهذه النقطة اللي بحيث أن مثلا إذا عملنا واحد الدوائر، واحد جوج المجموعات، وكانت مثلا هذه مجموعة ألف وهذه مجموعة باء، وكنشوفوا في هذه النقط، حنا من بعد الإحصاء تبين بأن النقطة التي يشترك فيها مثلا هذه المجموعة مع هذا هو هذا العنصر هذا، فنجعل ماذا؟ نجعل الوصف هو هذا بعينه. كنقولوا إذا الخمر وصفها أنها تسكر، والنبيذ أو المخدرات من صفاتها كذلك أنها تذهب العقل، فيكون هذا الوصف هو الذي اشترك فيه الأصل والفرع، ومن ثم نسميه علة. فنجعل ذاك حكم الفرع هو حكم ماذا؟ هو حكم الأصل. إذا بغينا نقولوا القياس بغينا نفسروه بسيط هو شنو؟ هو أن الأصل عنده حكم، حنا كنهزوا ديك الحكم الأصل وكننزلوه على الفرع، ولذلك يقول هو تنزيل حكم الأصلي على الفرع. خص يكون عندنا السبب، لأن منطقيا لا يمكن أن ننزل الأحكام الأشياء على بعضها البعض هكذا بدون ضابط. كنقولوا شنو هو الضابط في القياس؟ وهذا ضابط جوهري ومركزي. شنو هو؟ هو هذا، هو مفهوم العلة. إذا بغينا نقولوا القياس هو العلة، بناء المعرفة بالعلل الذي، ولذلك قالوا بعض العلماء قالوا من أحاط بعلم العلل فقد احتوى على مجامع الشريعة. هذا الجويني رحمه الله تعالى، من أحاط بعلم العلل فقد احتوى على مجامع الشريعة، بمعنى إذا كانت عندك القدرة أنك توصل لعلل الأحكام، راك كتسهل عليك أنك تجيب الفروع وهذه المستجدات اللي كتظهر في الواقع وتعطيها أحكام الأصول. لماذا؟ لأنك تكون عندك واحد القدرة كبيرة على معرفة هذه العلل وهذه المعاني التي من أجلها شرعت الأحكام. شيخ زيد الأطفال لا إلى الوقت كنصنع الأذان. لا عشان العصر عندنا واحد من الساعة.
ولكن انت ما تعجبك الله يجزيك خيرا. نكملوا واحد شويه ما كاينش غير سيدنا واحد المثال الشبرانوسي رحمه الله. نعم. في عصره كان في القرن الثامن طرح خلاف رحم المرأة، يعني مثلا ياخذ المال من المرأة والرجل يمشي ويكرم لها رحم المرأة ويحطوه. نعم. وذاك يجيبوا الأكيسة بحال هذه حاجة مستجدة. صحيح صحيح. ما يذكره الشيخ انتم تعلمون الان ان المستجدات كراء الرحم. هذه مسألة دابا معروفة، مثلا المرأة الرحم ديالها لا يستجيب للحمل. شنو كيعملوا؟ كياخذوا البويضة ديك الزوجة والماني ديال الزوج نفسه، ولكن الرحم التي تستطيع ان تحمي هذه النطفة وهذيك هذا كيمشيو يحملوها. وهذه كذلك هذه من المستجدات اللي غنولي فيها مسألة النسب، واش الأمومة هي الأمومة الحقيقية هي الوالدة التي ولدت أم الأمومة الحقيقية هي صاحبة البويضة. فإشكال الحقيقة يحتاج إلى التأمل ويحتاج إلى طبعا هذا يحتاج إلى وهذا يحتاج إلى ما سميناه بمجتهدي الأمة، لأن هذا ليس بالأمر الذي يمكن أن يفتي فيها الفرد الواحد، لأن يحتاج إلى خبرة طبية ويحتاج إلى الكثير من الأمور. ولذلك الآن الأستاذ الشيخ ديالنا كيرى المجامع الفقهية عندها دور الآن في الأمة، ملي كيمجمعوا ما كيجيش واحد. ملي غادي يتكلموا مثلا في واحد النوع من المعاملة المالية نحتاج إلى رجال اقتصاد ورجال التدبير المالي ورجال حتى يفهم أو تفهم المعاملة على حقيقتها، لأن العالم الشرعي هو ينبغي أولا أن يستوعب النازلة، وبعد استيعابه النازلة ويكون قد أحاط إحاطة كافية بمصادر الأصول اللي هو من الأصل، كيسهل عليه أنه يعرف العلة في الأصل لينتقل بها إلى الفرع لينزل عليها. وطبعا هذا ولذلك ما قلت هذه الإشارة التي أشار إليها هذا الإمام الجويني رحمة الله تعالى في هذه المسألة في العلل، ومن أحاط بعلم العلل فقد أحاط بمجامع الفقه. علاش؟ لأنه بالنسبة إليه الفروع الفقهية لا يمكن استيعابها حفظا، ولكن ممكن أن نتمثل هذه الفروع الفقهية إذا ما أحطنا بماذا؟ بعلل الأحكام. وهنا خصنا ننبهوا على واحد المسألة الإخوان، راه العلماء ديالنا ملي جاو كيتكلموا على أصول الشرع اللي هي الكتاب والسنة تكلموا على جوج نوعين من النصوص.